اليوم راح يطيح في الفخة ديالنا الموسيقار والفنان رؤوف اسكندر، المعروف بحبه الكبير لتصفيفة شعره وخاصة la coupe ديالو. جاب لي ربي ما والمكش يا رؤوف. Produit. او ينسل. لا ينسل السنة تشوف. السنة نشلل لك خو، السنة ريح، إيه ريح، شلل لك ريح. السنة ريح ريح. بصح ريح نحي لك ال produit. شوف ياك تشوف. إيه ريح نحي لك ال produit. شوف شعري. ريح نحي لك ال produit بزاف. ربي نحي نحي غاوي غاوي. غمض غمض عينك، ها غمض عينك parce que على بالك يطيح لك عليه. غاوي غاوي تهضر، عندك وقت للهضره. غمض غمض عينك. Jamais طاح لك شعرك هكا؟ ايه وقل عندك هنا راح لك كاع من القدام، بصح انا jamais او يطيحك تشوف. Oui هذا شعرك يا رؤوف، و apparemment la kératine ما خرجتش عليك. بيا زبير ما تمسخرش بيا، مانيش ريح ريح خو. كان في بالك هاك مريض ما قلتليش. وين راني مريض خو؟ انا راني لاباس عليا، علاش راني مريض خويا؟ علاه؟ يا خو باش شعرك يطيح لك وراح لك كامل منه. وين راه دوكا؟ ما عنديش حل، لازم نقطعه لك كامل militaire. رايك سي رؤوف يحفف لك بولازيرو وتتهنى. اللي صعيبة عليك يا رؤوف، والزبير ما راحش يتلقاك هكذاك. والله يرحم بابا، والله غير sérieux، غير والله غير sérieux، غير شوف كاش دير، الله يرحم بابا. يا خو شنو Problème. ال problème؟ Problème وشنو هو ال problème؟ بالك هاك مريض ولا ما قلتليش. مريض يا خو، هذا كاع بصح يا خو. قاعد لك غير شويه لهنايا، بصح تقدر تطولو تطلعو للفوق. اول حاجه كما يكون عندي عرس نجي عندك ناس الدراهم باش تكون على بالك، انا ما نروحش على راس الناس هكذا خو. عباك شحال راني خاسر عليه خو، ما تقعدش بيا. بصح يا خو عباك كي شليت ال produit لازم تخلصني. لازم تخلصني. خلص. لا ال produit شللته. Sérieux. Ah non، طيرت له كاع شعره وتزيد يخلصك، والله ما حق عليك يا الزبير وتشك صحيح. يا خو ماشي problème تاعي، ماشي problème تاعي. باش تهضر معايا هكذا خو؟ يا خو ماشي problème تاعي، شعرك كان فيه يا خو Problème. ما بهاد la façon ما نخلصك لا produit لا والو، علت لي شعري محمد داك مليح. ريح خو ريح. انا عندي خليني نروح كاع، خليني نروح. يا خو انا jamais صرالي هكا. Réputation professionnelle هكا خو. Jamais صرالي يا خو Réputation زعما مكتوب. انت t'es professionnel بهاد la façon خويا. يا خو سمعت لك واحد الفيتامين. واش الفيتامين هذا خو؟ دقيقة قالوا لي مليح. عاود يخلف sur place، عاود يكبر دوكا. لا لا على واحد العام هكا. عام. دقيقة برك. عام، لا لا عام sérieux عام. انت واش نقول لك رؤوف، شعرك ما طاح ما والو، carte caméra cachée شاركت معنا. عندك زهر يا الزبير، ما قريت ديكات ديالك بصح كاع يقادروك ويحبوك. خفت يا واحد الخواف. والسي رؤوف ما كانت هذه غير caméra cachée، ودير في بالك معنا ومع قناة النهار واحد ما يسلك من هذا. رؤوف اسكندر فنان في الموسيقى والعزف على ال synthé، voilà حبينا نبيجيوه bien sûr من عند الام تاعو نوال اسكندر غنية على التعريف. قالت لنا رؤوف يحب بزاف شعره لازم دير له piège. زبير يا خو، لا لا تضحك. اش حبيت نقول لكم؟ يعطيكم الصحة، مازالني عشاني بالخباط. يعطيكم الصحة يا خو، يعطيكم الصحة وصحة لكل الشعب الجزائري وصحة رمضانكم، وكل عام إن شاء الله تصوموا بالصحة والهنا. يعطيكم الصحة. يعطيك الصحة يا زبير. خلعتني خلعتني يا خو. نقولوا ال produit هذا هو كلشي آيا سفيان اخرج وخلي سيليا هي اللي تعرف خدمتها. علاش حاب تصبغ شعرك؟ ها. كيفاش راك حاب تصبح شعرك؟ واش دير؟ شوف، غسلت لك دوكا produit تاع 5000 دينار تاع صبيغه، تما لازم تريح به 5 minutes à peu près، 5 minutes، le temps يدير l'effet تاعو هذيك تاع صبيغه. نعاود نشللك. انت واش راك حاب تصبغ شعرك؟ ما تحب تصبغ شعرك؟ معايا واحد هنا وراه. شكون هذا؟ شكون هذا؟ كاين les clientes، كاين انا. ها. نجيب لك الماء تشرب. ها، ما كان ها ما. شوف واش تقدر كاع دير. تقدر تصبغ شعرك بكلايج de peau، تسقم حواجبك، truc comme ça، كي تخرج ما تعقلش روحك. واش رايك؟ مازال ما خيرتش. خير، خذ راحتك بالعقل بالعقل. شوف، انا à peu près شاني نشوف فيك يورمك الغوج. شنو ال rouge؟ La couleur rouge في شعرك تخرج فيك top. لا لا. ولا شعري كبير. زيد au contraire يطيح عليك اكثر الغوج. اه normal، simple simple. كيفاش؟ simple. simple. اما لا، لازم تريح maximum دوكا، قاعد واحد 3 minutes، parce que غسلت لك بهذا le produit تاع صبيغه تاع toujours. مش نصبغ بصح انا. بصح لا غالب، le produit هذا واش يقول؟ بينا عندي tour انا برك tour. شنو tour؟ تحب دير les extensions، طول شعرك؟ لا، ما ندوروش. انا ما طولوش، مادامك في الصالون تاع نساء تقدر دير كلش. تحب نلقاك خويا؟ ها؟ نلقاك خويا. لا لا، شطط في الحوش. Alors شوف، قعدت une minute، le temps نشللك، parce que كون تريح بزاف ال produit هذا كما يطيح شعرك. والله؟ اه، غير نشللك. ريح كما ما يحبش يصبغ. بصح درت له toujours le produit قبل ما تخرج تخلص 500,000، قسمه خصت لك باه. 500,000؟ اه. واللي مش راضي كمان معاكم خدام. اه ولا لا، هيا دار شنو. والله ما راك عليك يا امي. الله يجازيك يا اخي، الله يسلمك، الله يسلمك. السلام عليكم. نسمع هلال، نسمع هلال. Victime تاعنا ما فهم فيها والو، وعلى هذا حب يعاود يغسل شعره باش يتحقق من روحه. مستحيل نعاود نغسل شعري، مستحيل نعاود نغسل شعري. عينيك ما قد. لا لا. هاو ما حبيتي لا تطلبي، معليش. ها هاو واقع عينيكم يحرقوا ولا تغسل. واش فيها يحرق؟ واش تحرق شعرك؟ لا لا. ما بيا والو، بصح شني انا عندنا نغسل شعري. اخويا شد راسك. صحة فطوركم. ال victime تاعنا جابوه رجليه، وعلى حساب الشوفة الصالون تاعنا خرج عليه. Eh oui، salon style. راحتك. راك تشوف هذا شويه؟ اه، كيفاش تبغى شعرك؟ صبغوك نتاع. عجبك احمد؟ ايه. هيا خلاص، شوف، انا غسلت لك produit، غسلت لك produit تاع صبيغه، تسمى لازم تريح 5 دقائق به، le temps تخير انت صبيغه ولا تحب نديرو لك les extensions ولا nettoyage de peau، ça dépend واش تحب، واش راك حايب. على بالنا راك تصبر في روحك غير بالضحك. Sûr. ماشي. Normal. Bon، سنة قلت لك صبيغه هذه تاع الشعر، non seulement نزيد لك le volume لشعرك يولي عنده plus volume، تا شنو، لازم تخرج بهدوكا ولا لازم تريح maximum 5 minutes. Ça va؟ راك à l'aise معنا؟ لا، ça va. ما خصك والو؟ Bien. هيا bien، قولي بوكش ناكلو. Bon.